السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه المحاضرة الثانية لمادة Computer Fundamentals الموجهة إلى قسم هندسة تكنولوجيا الإعلام في كلية الهندسة جامعة تكنولوجيا المعلومات والاتصالات. معكم تدريسي مشروع بيازك. مثل ما تكلمنا في المحاضرة السابقة عن الداتا والانفورميشن والداتا بروسيسنج وعملية تحويل البيانات إلى انفورميشن ومعرفة الفرق فيما بينهما. وتكلمنا عن الماس ستورج والمين ميموري. راح ناخذ في هذه المحاضرة تفصيل أدق لكل المعلومات السابقة. الداتا أقل تعريف أكاديمي لها is a collection of independent and unrecognized facts. أي حقائق غير منظمة وغير مهيكلة وغير متصلة بمعلومة مفيدة تعتبر عبارة عن بيانات. أما الانفورميشن كتعريف أكاديمي is the processed and organized data presented in meaningful form. أي شيء تم هيكلته وترتيبه بصورة دقيقة بحيث أنه يكون معروف المعنى أو بصيغة تكون معناها معروف، هي عبارة عن information. طبعا مثال بسيط على هذا الشيء، لو أعطي إلى الطلاب مجموعة من الأسماء بدون ذكر عنوان معين لهذه الأسماء أو لهذا الجدول مال الأسماء شعبتهم، وأعطيتهم للطلاب وقلت لهم ماذا يعني ذلك، فأكيد هي عبارة عن بيانات لأنه غير مفهومة وغير مهيكلة. أما لو أعطيتهم جدول مكتوب جدول بدرجات المرحلة الأولى قسم هندسة تكنولوجيا الإعلام لمادة الكمبيوتر فاندمنتالز بتساعد الفصل الأول، أكيد حتكون معروفة لهم، اسم الطالب زائد درجته زائد عنوان الجدول هذا ماذا يعني، فبالتالي ستكون هذه البيانات عبارة عن information تم هيكلتها بصورة صحيحة ودقيقة. Data processing is the course of doing things in sequence of steps. أكيد هي المسار اللي نمشي عليه، وهذا المسار يكون متسلسل ويقوم بعدة عمليات إجرائية على هذه البيانات حتى تحولها إلى information. أبسط تعريف للكمبيوتر هو عبارة عن إلكترونيك ماشين، ماكينة إلكترونية أكيد تكون متبوعة بسيت أوف إنستراكشن. هاي سيت أوف إنستراكشن تكون قادرة على تقبل وجمع البيانات وتحويلها إلى information بالمستقبل. إذن هو electronic machine that follows a set of instructions in order that it may be able to accept and gather data and transform these into information. هذه الصورة واضحة، هذه هي البيانات عادة ما تكون غير مهيكلة وغير معروفة. شوفوا هذه الدرجة 20%، ما المقصود 20% غير معروفة. هنا أكيد الكمبيوتر سيستم مالتنا حيجري عملية بروسيسنج لهذه البيانات ويحولها إلى معلومات واضحة ومقسمة بصورة مفهومة. هناك عدة وظائف أساسية لعملية معالجة البيانات أو نظام معالجة البيانات. هذه الفانكشنز أول شيء it accepts and gather data. أول شيء الانبوت، ندخل البيانات ونجمعها إلى الكمبيوتر. ثاني function it's process data to become information، يعني حنجي عملية processing عليه. ثالث شيء هو الستور، يعني حنسوي عملية storing للداتا and information، وبالتالي لابد أن نقدم هذه المعلومات إما عن طريق الشاشة لعرضها أو أي طريقة أخرى كبرينتر أو أي شيء آخر. هذا ما يسمى بالأوتبوت. إذن هذه هي الفانكشن الرئيسية للإنفورميشن بروسيسنج سيستم. هناك 3 major components of an information processing system. أكيد هناك 3 major components، مكونات رئيسية 3، وهي الهاردوير في المرتبة الأولى، وهو ما يسمى بالtangible part of computer system، وهو الجزء الملموس من نظام الكمبيوتر. أما السوفت وير أكيد هو non-tangible part من نظام الكمبيوتر، ويقوم tells the computer how to do its job. يخبر الكمبيوتر كيف أن يفعل وظيفته أو يؤدي وظيفته.
حسب ما مطلوب من عنده طبعا. والجزء الثالث الرئيسي أيضا هو البيبل وير، أيضا يشير إلى البيبل who used and operate the computer system, write computer programs على سبيل المثال and analyze and design the information system. إذن هم المستخدمين الذين يستخدمون الكمبيوتر سيستم، أما اللي يكتبون لغات البرمجة مالته أو المحللين الأنظمة أو مصممين الانفورميشن سيستم هم الذين يسمون بالبيبل وير. مثل ما عندنا وحدات للقياس، وحدات قياس الطول، السرعة، أكيد هناك basic unit of measurement علما خاصة بالكمبيوتر. أهم وحدتين أساسيتين وتعتبر الوحدات الأساسية مثل ما عندنا السنتيمتر والمتر لقياس الطول كوحدات أساسية لقياس الطول، هناك وحدات أساسية لقياس الموجودة بالكمبيوتر وهي البت، وما عادة ما تستخدم بالباينري نمبر سيستم النظام الثنائي، وهو عادة ما يكون إما 0 أو 1، والبايت يتكون من 8 بت sequence of 8 بت عادة ما تكون كافية لتمثيل أي حرف أو alphanumeric data، أو حتى ما السبيس الموجود بالكيبورد بإمكان أن يمثل ب8 بت أو ما يقال عليه بايت. أما البيسك units of measurement هو عادة ما نعرف البايت can be used to represent a single character مثل letter، أي حرف موجود بالكيبورد، ال A، ال B، أي capital، أي small يمثل ببايت واحد، أو أي رقم أيضا موجود بالكيبورد، special character، symbol، الرموز الموجودة، البوينت البارزة، السبيس أيضا يقوم بخزنه داخل الكمبيوتر باستخدام 8 بت. هناك شركة أمريكية تسمى بالأسبي كود، والمقصود بالأسبي كود هذه الشركة الأمريكية وضعت لكل حرف من الأحرف الموجودة بالكتابة ولكل رمز من الرموز والأرقام ASCII أو كود خاص به يسمى بالأسبي كود، وهي شركة أمريكية. هذا في سبيل أن يتعرف الكمبيوتر على الأحرف، لأنه نعرف إحنا الكمبيوتر لا يتعرف على صيغة الحرف نفسه وإنما على أرقام 0001 وهكذا من الأرقام الموجودة، فيقوم بمطابقتها بجدول موجود داخل الكمبيوتر حتى يتعرف على نوعية الحرف المكتوب. مثل ما قلنا الهاردوير is a tangible part of computer system، جزء ملموس من الكمبيوتر سيستم. basic hardware of PC system، هناك هاردوير أساسي موجود بأي PC system. أهم شغلة خليها في بالنا وأهم جزء هو السي بي يو، السنترال بروسيسنج يونت، ومن الأجزاء الأخرى أيضا المهمة الميموري يونت، input devices، أجهزة الإدخال والoutput devices، والsecondary storage devices. نتكلم عن السنترال بروسيسنج يونت، وهذه الوحدة المهمة جدا. نلاحظ هذا الجزء كما موجود أمامكم يحتوي على عدد من البنات الذهبية اللون. عادة ما هذه البنات تكون مصنعة من مادة الذهب والنحاس بخلطة معينة لكي يكون أسرع بالتوصيل، حيث يعتمد السي بي يو أو نعتمد السي بي يو على سرعة إيصال المعلومة ومعالجتها. يعتبر السي بي يو هو البرين أوف ذا كمبيوتر، يعتبر دماغ الكمبيوتر، وبتعريف آخر له it directs and controls the entire computer system and performs all arithmetic and logical operations. أكيد العلاقة بالسيطرة المباشرة على كامل نظام الكمبيوتر، والعلاقة ب performs كل العمليات الرياضية والمنطقية. عادة ما توجد أنواع من السي بي يو، وبلش في المراحل الأولى مثل أنواع السي بي يو 286 386 486 وبنتيوم 1 وغيرها من أنواع البنتيوم اللي إجت، وعادة ما تسمى اللابتوبات أو الأجهزة
باسم السي بي يو لأهميته طبعا. الميموري يونت هذا الجزء مهم أيضا ويتناسب تناسب طردي مع السي بي يو. عادة عندما نختار الرام درجة خزنية كبيرة أكبر من المعتاد في سبيل أن تكون سرعة الحاسبة سريعة جدا. وهناك نوعين من أنواع الميموري يونت. أول نوع هو الروم أو الريد أونلي ميموري. عادة ما تحتوي هكذا أنواع من الذاكرة pre-programmed computer instruction such as a basic input-output system وما يسمى بالبايوس. عادة البايوس يحتوي على مجموعة من البرامج الخاصة بتشغيل أو بدء تشغيل الكمبيوتر وتهيئة الكمبيوتر، عملية الانيشلايزنج إلى حتى يشتغل. أما النوع الثاني من الميموري يسمى بالراندوم أكسس ميموري الرام. عادة ما يستخدم لخزن البرامج والبيانات التي تنفذ في وقت تنفيذها، وعادة ما تكون موجودة فقط عندما تكون الحاسبة أو اللابتوب شغالة أي مربوطة على الكهرباء. نفس الوقت اللابتوب تكون عندنا في حالة الرننج، يعني في حال إطفاء الكهرباء يفقد الرام هذه البرامج أو هذه البيانات. أما الروم لا يفقد البيانات والبرامج الموجودة في داخله حتى في إطفاء الكهرباء. هذا الفرق ما بين الروم والرام. وهذا الروم له علاقة يعتبر نون فولاتيل، أما الرام هو الفولاتيل مثل ما أخذنا بالمحاضرة الأولى. الانبوت ديفايسز وهو الجزء الخاص بالهاردوير وهو الجزء الثالث. وهناك عدة أنواع من أنواع الانبوت ديفايسز، من ضمنها الكيبورد والماوس والجويستيك المستخدم بألعاب. الميكروفون هو يعتبر نوع من أنواع الإدخال، أجهزة الإدخال. الويب كام كاميرا خاصة موجودة باللابتوب الأمامية أو الخلفية أو غيرها حسب ما متوفر باللابتوب. السكانر. المونيتور يعتبر أيضا بعض أنواع المونيتور القارئ فقط منهم يكون يعتبر من جماعة الانبوت ديفايسز. بالنسبة لنا كانت عندنا أنواع كثيرة من الماوس. أول ما بلش البي اس 2 ماوس هذا شكله، الفيشة تكون على شكل بنات. طبعا أول ما بلش بهذا الشكل وهذا الشكل. السيريال هو هذا، وهذا البي اس 2 اللي هو الأحدث. اليو اس بي كنترول ماوس أو الكوردلس ماوس. هذا مثل ما معروف عندكم يكون الواير أو الفيشة الخاصة به هو اليو اس بي. بعد ذلك صار وايرلس وغيرها من أنواع الماوسات. طبعا هناك other pointing devices أجهزة أخرى خاصة للإدخال تعتبر التراك بول، التراك بوينت، هذا تاتش باد والتاتش سكرين. تعتبر أيضا من أنواع البوينتنج ديفايسز أو الانبوت ديفايسز. الجويستيك الخاص بالألعاب أيضا يعتبر من input device for computer games. طبعا اللايت بين واللايت سنسيتيف بين لايك ديفايس مثل هذا اللي موجود في الصورة مثل ما تلاحظون، عن طريقه يمكن أن نرسم أو نحدد أي شيء موجود على الكمبيوتر. وأكو stylus pen-like device commonly used with tablet, PC and pads. مثل هذه الأقلام موجودة في بعض اللابتوبات أو حتى التابلتات أو بعض التليفونات أو الموبايلات الموجودة حاليا. السكاننج ديفايس الأجهزة الخاصة بعملية المسح والأوبتيكال سكانر، أجهزة المسح الضوئية. والكارد ريدر، هذا هو الكارد ريدر كان يستخدم سابقا. والباركود ريدر والكاركتر اند مارك ريكوجنيشن ديفايسز مثل هذا اللي موجود بالأسواق حتى
نقرأ السعر وهذا هو البانش يسموها الأوراق المثقبة والكارتات المثقبة. بالنسبة للأوتبوت ديفايس any media used by computer حتى سواء عمل displaying أي داتا أو information أو مجموعة من الإعازات المطلوب إظهارها على الشاشة تعتبر output device. المونيتور أيضا والأوديو سبيكرز السبيكرات الخاصة بعرض الصوت والبرينتر تعتبر من جماعة الأوتبوت ديفايسز. طبعا اكو انواع من المونيتور. عادة سابقا كان يستخدم الكاثود راي تيوب او السي ار تي، هكذا كان شكله نوع المونيتور سابقا. اما الان هو الليكويد كريستال ديسبلاي ال سي دي، عادة ما يستخدم بالبكسل مالته كريستال ليكويد، كريستال سائل، حتى عن طريقه يعرض الصورة او الفيديو المتحرك. بس بالنسبة للسابق كان يستخدم الكاثود راي تيوب حتى يعرض لنا الصورة. طبعا صار وراها ال LED موجودة كشاشات أكثر تطور. أما بالنسبة للبرنتر عندنا نوعيتين من البرنتر، وهو الإمباكت برنترز والنون إمباكت برنتر. طبعا الإمباكت برنترز تستخدم البريشر باي فيزيكال سترايكينج ذا بيبر، عادة ما تضغط على الورق حتى تطلع لنا رسم معين على الطابعة حسب ما مطلوب من عندها. من أمثلة عليها الدايزي ويل برينتر واللاين برينترز والدوت ماتريكس برينتر اند باند برينترز. هاي طابعات قديمة كانت تستخدم بالسابق وتسمى بالإمباكت برينترز، ودائما تطلع من عندها أصوات عالية بسبب استخدامها طريقة البريشر على الورقة. أما النون إمباكت برينتر عادة ما تستخدم البريشر على الورقة، بس تستخدم بدل من ذلك الليزر أو الحبر سبراي أو يعني الإنك سبراي أو الفوتوغرافي أو هيت، أو حتى تستخدم الحرارة في الطباعة. هذا هو النوعين اللي موجودة سابقا، نوع الإمباكت والنون إمباكت برينتر. طبعا هذه هي أشكال موجودة من الطابعات، الانجيت برينتر والليزر برينتر. لحد هذه الصفحة حنتوقف بهذا الجزء من المحاضرة الثانية، وإن شاء الله سنلتقيكم بالمحاضرة القادمة بإذن الله تعالى.